والله قصايدي أنا وفيصل واجد، بس علموني وش اللي حقت شمرخ بغير بيتين. عزمنا فيه حفل عند الأمير محمد بن سعود الله يرحمه أمير الباحة، ورحنا نبى نحضر الحفل وهو على جيبه ويسوق وأنا معه. ومن يوم أننا مشينا من تربه والجرس معلق حق الجيب، الرجال يسرع لكن شاطر والله في سواقته الله يرحمه. يا فيصل على هونك، يا فيصل خفف، يا فيصل. لا والله الرجال على الممشى ما يلتفت فيه. قلت لي بيتين شعر أظن يهدي، قلت لو كان يا جيب والله دقت اجراسك، فيصل على صاجتك رجله ملحمها، مرني يفكك ومرني يكتم انفاسك، جوسه تحاكمه وهو يحاكمها، الله يستر على الركاب من باسك، ناس على رحلتك شدت عزايمها. قال أنت تهوجس وأنا جاوبت هوجاسك، يا شيخ قوم انت حشمني وحشمها، الجيب راسي عسى يسلم لنا راسك، والأرض بالشرك ما نجهل معالمها، وإن كان يا ابن شتاوي تثر وسواسك اتكل على الله وذان القلب حزمها. قلت تكلت حالي على الله من شانا. وصلنا شمرخ من تربه، ويوم وصلناها فيه ترلة محملة الاسمنت وطالعه ويطوف علىها، ويوم انتصف مع الترلة تخبرونها طويلة، وانتصف معاها لا طيحة ترلة فاضية فاكها راعيها مع الضلع من فوق من عند الحديد. سبرنا انا اتقت عني في تمثال الجيب، عودت لديت وجهي يم الجبلة وتشهدت. تبعطيت الضربة وفي قطع كفرات الترلة في الكبري، والتفت ثانية راجع له عاين الا وهو موزين الجيب بين خشم الترلة اللي على يمنانا راعيها رفع رجله، وبين الترلة الثانية دوب السلم مثل الشعرة، ولا عيونه ما نبي الله يرحمه وهو على دوسته ما رفع رجله. قلت لي كلمة ما بنشيدة ما أدري كيف قلتها، بيت شعر. قلت ما عاد أخاويك لو تروح للجنة، بغيت مع راس شمرخ تيتم أولادي، يا الشاعر اللي هو جيسه يخم منه مر مع الدرب ومرارني يجي غادي. قال لي بالسهولة بعده خاطره ما قال الموت يا ابن شتاوي للعرب سنة، يجيك في الضلع ولا في السل الوادي. هذه اللي حصلت بيني وبينه في الرحلة ذيس، الا اني قلت له عقب ما اقبلنا عاد على الباحة دخلناها، قلت اما امشي بالهون ولا اوجف ونزلني، لو كان اسافر من الباحة على رجلي ابغى شبابي وبخفرات يبغني، ولا انت بايع شبابك بعت الفجلي. يقول ابن داهم الله يذكره بالخير مفرح، الله يجعل ربي يوفقه هو والسامعين، يقول والله ما اخذ له ثمن في شبابه بالعم ما اخذ ثمن. قال اهرج وسولف ترى السكتة تحزني، ولا انت خابر رجك كلها دجلي، اشغلتني بين خلق الله يجني والذل والوحوحه ما تدفع على اجلي. ترى هذا فيصل يوم تقولون لي انا وياه يجي بالنا ملامسات ولا نطولها الله يبيح منهم. الحرة يقول مشانا من تربه أنا وياه، جاني مشيت أنا وياه، وحنا جايين قدمها بيات مزعلتن جايتن في الخطر، ومشانا يوم جينا مع عند جربة قعطب ما بعد زفلت الخط، جاء عجة وفيهم طرن على السثل، وقلت وقفنا ورفع القزاز وشغل المكيف لان تعدانا معنا راجح بن مناحي الحصان. أثرم عزوم هو يا راجح عند بنت رحيب في أم الساف، وقالوا نمروا على بن الشتاوي ناخذه، مروني وخذوني مشانا. يوم طلعنا من عند جريبة قعطب له يوم غنى، قال هذه هبوب المطر هبت على الحرة، جعله على دورها تشبع رعاياها، يا بن شتاوي لا تنطرح عندنا الجرة، سند ودور ديارك لين تلقاها. قلت أنا جاكم هبوب صلاة العصر من كرة، وأما المطر زل ديرتك وتعداها. واليوم فيصل بليت بخيره وشره، ونفس تريد الجزاء عندي مجازاها. قال والله ما جاك منا ما يازن الذرة، وانكرت كديرها لي من ترماها، وانا صبي الشقا والعمر له طره، وابرم قلوب القبايل واتحداها. قلت ما عاد لك عندنا الا الكلمة المرة، وان جاك زلات يا فيصل تلقاها، وابشر بعبرود بالجيكن على الصرة، ولا يجي بين حجارك ويفضاها. وقف ربط فرامل، وقف السيارة وقعد يضحك وكتب القصيدة اللي أنا قلتها واللي هو قالها الله يرحمه. وقال يا ابن الشيوي معهدك والله ما عاد اعترضك حدني حي، لكن سامحني وسامحك. قلت مسامح وانت أنا الله يسامحك. سلطان بن حمود شاعر وحكيم. أنا أقول يا هيه يلي على الموعد تقول اجني، اللي يقر الوعد يوفي مواعيده، ما تدري ان الوعد نوع من السجن، وان اختلاف الوعد سجن بتابيده. الكذب والزور والتضليل يزعجني يا عاشقينه تراني من نواقيده، والصدق ومجالس العاقل يعالجني يفيدني بالكلام الزين وفيده. سلطان سلطان يا ابن حمود هرجني، أنت ومثلك تناسب لي مواريده، بعض المواعيد يا سلطان تحرجني، هذا كلام الحقيقة والتأكيده. وازعل من اللي يعين السالفة عجني، يبغى الرجولة وهي عن شخص بعيدة، هذاك لو هو على متنه محججني، لا قع لا صغير صوته ولا قع في مصايده. ورد علىها سلطان بن حمود يقول يا من كلامه رفع راسي وتوجني، يعرف يتكن فنون الكلام الزين ويجيده. من يخلف الوعد قل له لا تسمجني، تعرف خطاك وتمادى فيه وتعيده. واليوم ما نعرف الجاني من المجني، يسيل واد تربه والفعن في بيده. واللي تولدك يا محمد تولجني، لا شك مهتم في وعده وتحديده. والله شو اسم تالي قصيدة السلطان سلامتكم. القصيد واجد وانا اللي تبونه بعطيكم اياه، لكن عاينوا اللي تبون علموني حدني واجد. سلامتكم. بني سعد على دعوتهم، ولو نقعد معاهم دايم ومعكم يا لاد نامر الليل والنهار والله ما نشبع من هروجكم الا من مقابلكم. مقابلكم شرف لنا وانتم اخوان لنا، وحنا عشنا اخوان وبنموت وحنا اخوان الحمد لله رب العالمين. والله يا لاله اني جاي وضيوفي جلوس على الفراش وعشان على قدامهم، واحد من قحطان جاي متعشن خلصت من جدي عشي وجيت على شان ليلة الاول محمد فاتت علي عزيمته والعادة بكمل بسرحه يصير هناك خطأ. وسلامتكم وتصبحون على خير ونستاذن وكرمكم الله. الله يحييك الله يحييك.